قالوا لي اختي في السبيطار، قالت لي انا في السبيطار، قالوا لي ديو تهلا فيه. قالوا لك معناته يستنى الموت. واه. هذاك الشيء اللي غاضك، احكيها لي عيسى. حمبوك انا دوك prof، هذيك prof تاع السبيطار قالت لي ديو تهلا فيه. دوك هي دروك هي راهي تعلم الغيب، هذه صوالح تاع ربي هادو. سمعتيني؟ انا نسمع فيك عيسى. ايه والحمد لله، انا كي شتا كي خرجتها كيما هاك ما قلت لواحد، انا رفدت ولدي فهمت ولدي وحركت بيه. ما بغيتش انا ما نكذبش عليك، انا كي درت ولدي، كي شفت ولدي في ديك الحالة درت انا في بالي غير بحر ونديه، متنا في البحر، متنا وصلنا والحمد لله.